بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سوف نسعى بحول الله في هذا الفيديو على تحديد الطبيعة الفيزيائية لأغلفة الكرة الأرضية. إذن هذا الفيديو خاص فقط بتحديد الطبيعة الفيزيائية. لما نقول الطبيعة الفيزيائية يعني هل هي سائلة أو صلبة أو لدنة، يعني مطاطية. سوف نسعى في تحديد الطبيعة الفيزيائية للأغلفة الكرة الأرضية فقط. نذكر بمفهوم أغلفة الكرة الأرضية. تعرفنا في أحد الفيديوهات السابقة على أن الكرة الأرضية تتكون من مجموعة من الطبقات. عندنا طبقة تسمى بنواة، النواة بها نواة داخلية ونواة خارجية. عندنا أيضا طبقة أخرى الأعلى منها تسمى بالبرنس، برنس سفلي وبرنس علوي. على البرنس عندنا القشرة الأرضية، القشرة الأرضية بها قشرة محيطية وقشرة قارية. الإشكالية المطروحة: ما هي الحالة الفيزيائية لكل طبقة من هذه الطبقات؟ ما هي الحالة الفيزيائية لكل طبقة من هذه الطبقات؟ للإجابة على هذه الإشكالية نواصل مع بعضنا البعض. سمح علم الزلازل يعني بلغة أخرى سمح علم دراسة الموجات الزلزالية الآس والبي، سمح علم الزلازل السيسمولوجيا بتحديد حالات المادة على أعماق من الأرض لا يمكن للإنسان الوصول إليها. كاين الأعماق الكبيرة من الأرض لا يمكن للإنسان أن يصل إلى هذه الأعماق، ولكن تعرف على خصائصها من خلال دراسة علم الزلازل. لاحظ مع بعض هذه الوثيقة. هذه الوثيقة وش تمثل؟ هذه المنحنيات وش تمثل للمنحنيات هذه؟ تمثل لنا سرعة الموجات الزلزالية الآس والبي بدلالة العمق. سرعة الموجات الزلزالية آس وبي بدلالة العمق. هذه بالنسبة للمنحنيات. هذه مقطع في بنية الكرة الأرضية. بالنسبة لهذا الجدول يوضح لي الموجات الأولية ب أنها تنتقل في الأوساط الصلبة والسائلة والغازية، وهذه سرعة الموجات الزلزالية ب. هذه الموجات الثانوية S، وسرعة الموجات الثانوية S، وأنها تنتقل في الأوساط الصلبة فقط. بالنسبة للإشكالية المطروحة أو السؤال المطروح: استخلص أنواع الانقطاعات الموجود في باطن الكرة الأرضية. استخلص أنواع الانقطاعات الموجود في باطن الكرة الأرضية. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية: وأيضا استخلص مختلف الحالات الفيزيائية للطبقات أو للأغلفة المشكلة للكرة الأرضية. هاي للإجابة على هذا السؤال نتطرق مع بعضنا لتحليل هذه المنحنيات. نبدو. لاحظ ملاحظة أن هذه المنحنيات، وش راني نلاحظ في المنحنيات هذه؟ تمثل الوثيقة سرعة الموجات الزلزالية S والبي بدلالة العمق، بحيث نلاحظ وجود نوعان من التغيرات. لاحظ هني مثلا، كلما زاد العمق زادت سرعة الموجات الزلزالية، ولكن هذه الزيادة غير منتظمة في أماكن مثلا ومنتظمة في أماكن أخرى. مثلا هني نلاحظ اللي كاين عندي في الأماكن هذه مثلا باللون الأصفر كاين زيادة تدريجية، في المكان هذا أيضا زيادة تدريجية، في هذا المكان زيادة تدريجية، ولكن أيضا نلاحظ هناك أماكن حدث فيها تغير مفاجئ. تغير ماذا؟ هاني درت لها دوائر. تغير مفاجئ لسرعة الموجات الزلزالية. إذا نعاود نوضح واش كنت ندير. بالنسبة لهذه المنحنيات نلاحظ نمطين أو نوعين من التغيرات. هناك تغير تدريجي في سرعة الموجات الزلزالية وتغير مفاجئ. بالنسبة للتغير التدريجي، هذا تغير تدريجي، هذا كامل تغير تدريجي في سرعة الموجات الزلزالية. بالنسبة للتغيرات المفاجئة، هاي أماكن حدث فيها تغير مفاجئ. لما نقول تغير مفاجئ يعني يا زيادة سريعة في سرعة الموجات الزلزالية S والبي، أو انخفاض سريع في سرعة الموجات الزلزالية S والبي. بالنسبة لكل تغير من هذه التغيرات له تفسير خاص به.
نوضح التفسير مع بعض. هذه أنواع التغيرات اللي تحدث في المنحنيات. نبدأ بالتغير السهل، التغير التدريجي. تفسيره: هذه التغير التدريجي، هذه التغيرات التدريجية كلما زاد العمق زادت سرعة الموجات الزلزالية. ولاحظوا زيادة تدريجية، هذا سببها هو زيادة الكثافة. ماذا يعني؟ أنه كلما زاد العمق، كلما زاد العمق في باطن الكرة الأرضية زادت كثافة العناصر المشكلة لباطن الكرة الأرضية، يعني زادت كثافة الصخور. وكلما زادت كثافة الصخور زادت سرعة الموجات الزلزالية P و S. إذا هني وش درنا تفسير للزيادة المنتظمة. هذه مثلا للزيادة المنتظمة. الزيادة المنتظمة تفسيرها أنه كلما زاد العمق في باطن الكرة الأرضية، كلما زاد العمق كلما زادت الكثافة، وكلما زادت الكثافة زادت سرعة الموجات الزلزالية. كلما زاد العمق زادت الكثافة، وكلما زادت الكثافة زادت سرعة الموجات الزلزالية الآس وأيضا البي. هذه بالنسبة للنقطة الأولى واللي فسرنا من خلالها التغيرات التدريجية. بالنسبة للتغيرات المفاجئة، هذه أولا نحدد عدد التغيرات المفاجئة. عدد التغيرات المفاجئة هو 3. هذا تغير رقم 1، هذا تغير رقم 2، هذا تغير رقم 3. عدد التغيرات المفاجئة 3. تفسير أو سبب التغيرات المفاجئة. هنا سبب التغيرات المفاجئة أو تفسير سبب حدوث تغيرات مفاجئة لها 3 تفسيرات. يعني نفسر حدوث تغير مفاجئ في سرعة الموجات الزلزالية. السبب يكون إحدى، كان عندي قديش سبب؟ عندي 3 أسباب. السبب الأول يعني إما هو سببه حدوث تغير في الحالة الفيزيائية، هذه واحدة، أو تغير في الحالة الكيميائية، هذه 2، أو تغير في الحالة الفيزيائية والحالة الكيميائية معا. نوضح وش راني قاصد بالشيء هذا. نعاود نوضح فقط مش ما نتخلطوش. وش قلنا باللي راهو التغير التدريجي كلما زاد العمق زادت الكثافة، وكلما زادت الكثافة زادت سرعة الموجات الزلزالية الأس والبي. بالنسبة للتغيرات المفاجئة، عدد التغيرات المفاجئة 3 تغيرات مفاجئة. عندي 3 تغيرات مفاجئة. بالنسبة للتغيرات المفاجئة قلنا عددها 3. تفسيرها يعني ذكر سببها. ما هو سبب هذه التغيرات المفاجئة؟ هناك 3 أسباب، يا إما هو تغير في الحالة الفيزيائية، أو تغير في الحالة الكيميائية، أو تغير في الحالة الفيزيائية والكيميائية معا. هذا الزوز مع بعضهم. نوضح وش معناتها تغير في الحالة الفيزيائية. مثلا نروحوا في هذا الفيديو نتعرف على أن المعطف صلب، والنواة المعطف كامل صلب، والنواة الخارجية سائلة. لما ننتقل من وسط صلب إلى وسط سائل، يعني كنت في طبقة عندها حالة فيزيائية صلبة، انتقلت إلى طبقة أخرى عندها حالة فيزيائية سائلة. في هذه النقطة يحدث تغير مفاجئ، أو العكس. مثلا كنت في النواة الخارجية سائلة، مش ننتقل للنواة الداخلية واللي هي صلبة. مش ننتقل من وسط سائل إلى وسط صلب، أيضا يحدث تغير مفاجئ في سرعة الموجات الزلزالية. هذا التغير سببه تغير في الحالة الفيزيائية. إذن أول تفسير التغير المفاجئ سببه تغير في الحالة الفيزيائية. مثلا كنت في وسط صلب، يعني كنت في طبقة صلبة أو غلاف صلب، انتقلت إلى غلاف آخر سائل، أو العكس، كنت في غلاف سائل وانتقلت إلى غلاف صلب. هذا التفسير الأول. أو التفسير الثاني هو التغير في التركيب الكيميائي للصخر. التغير في التركيب الكيميائي للصخر. مثلا لو كان نروحوا للمكان هذا، القشرة الأرضية والبرنس الليتوسفيري. القشرة الأرضية والبرنس الليتوسفيري الاثنان حالتهم الفيزيائية صلبة، يعني القشرة صلبة والبرنس صلب، ولكن على مستواهما لما انتقلنا من القشرة الأرضية إلى البرنس حدث انقطاع.
هذا يدل على أن سبب هذا الانقطاع ليس تغير في الحالة الفيزيائية، لأني انتقلت من غلاف صلب إلى غلاف صلب. إذا وش هو السبب؟ هو التغير في التركيب الكيميائي. ماذا يقصد بالتغير في التركيب الكيميائي؟ الجميع يعلم أن القشرة الأرضية إذا كنت مثلا في القشرة المحيطية تتكون من صخر البازلت والجابرو. لما نذهب إلى المعطف يتكون من صخر البيريدوتيت. شوف ركز معي، القشرة المحيطية بالضبط تتكون من البازلت والجابرو. القشرة البورنوس يتكون من صخر البيريدوتيت. يعني انتقلت من صخور واللي هي البازلت والجابرو، انتقلت إلى صخور أخرى واللي هي البيريدوتيت. يعني انتقلت من صخور وعندها خصائص كيميائية، انتقلت إلى صخور أخرى وعندها خصائص كيميائية أخرى. هني أثناء الانتقال من صخور البازلت والجابرو إلى البريدوتيت يحدث تغير مفاجئ. هذه النقطة الثانية. إذن سبب هذه التغيرات المفاجئة يا إما تغير في الحالة الكيميائية، يعني كنت في الصخور وانتقلت إلى نوع آخر من الصخور، أو تغير في الحالة الفيزيائية، يعني كنت من غلاف به حالة فيزيائية صلب أو سائل انتقلت إلى غلاف آخر صلب أو سائل، أو معا. نعطيك مثال. المعطف صلب والنواة الخارجية سائلة. هذه صلب والنواة الخارجية سائلة. المعطف يتكون من البيريدوتيت، النواة الخارجية تتكون من عنصر الحديد والنيكل. هنا لما نلاحظ أني لما ننتقل من المعطف إلى النواة الخارجية يحدث تغير، وسبب هذا التغير هو تغير في الحالة الفيزيائية، يعني انتقلت من صلب إلى سائل، وأيضا تغير في الحالة الكيميائية، يعني انتقلت من صخور البيريدوتيت إلى عناصر كيميائية واللي هي الحديد والنيكل. نعود باختصار. التغير التدريجي، كلما زاد العمق زادت الكثافة، وكلما زادت الكثافة زادت سرعة الموجات الزلزالية. التغير المفاجئ، تفسير التغير المفاجئ. عندي 3 تغيرات مفاجئة. هذه التغيرات المفاجئة تسمى بانقطاعات. إذن عدد الانقطاعات الموجودة في باطن الكرة الأرضية 3 انقطاعات. تفسير سبب هذه الانقطاعات يا إما تفسير رقم 1 يا إما تغير في الحالة الفيزيائية، مثل لما ننتقل من المعطف إلى النواة الخارجية، أو من النواة الخارجية إلى النواة الداخلية، هذه تغير في الحالة الفيزيائية. نزيد ندير مثال آخر، نزيد ندير تفسير آخر. إذا التفسير الثاني تغير في الحالة الكيميائية، مثال لما ننتقل من القشرة الأرضية الصلبة إلى البورنوس الصلب، هذا تغير كيميائي، لأني انتقلت من قشرة أرضية تحتوي على صخر الجابرو والبازلت والجرانيت وغير ذلك، انتقلت إلى المعطف والذي يحتوي على البيريدوتيت. أو التفسير الثالث هو تغير في الحالة الفيزيائية والكيميائية معا. مثلا هذه الحالة يعني لما ننتقل من المعطف والذي يحتوي الصلب والذي يحتوي على صخر البيريدوتيت إلى النواة السائلة والتي تحتوي على العناصر الكيميائية الحديد والنيكل. هذه التفسيرات. نزيد نعاود نوضحه شوي. بالنسبة للانقطاع الأول عمقه من جهة القشرة القارية عمقه من 35 إلى 70 كيلومتر، ومن جهة القشرة المحيطية عمقه من 7 إلى 10 كيلومتر. الانقطاع الأول يسمى بانقطاع موهو. هذا الانقطاع هو المكان تاع بالضبط، هذا المكان تاع الانقطاع الأول يسمى بانقطاع موهو. انقطاع موهو عمقه من جهة القشرة القارية من 35 إلى 70 كيلومتر، ومن جهة القشرة المحيطية عمقه من 7 إلى 10 كيلومتر. انقطاع موهو يعني يفصل ما بين القشرة الأرضية والبرنس. هذه الأولى التلميذ لازم يولي يعرفها مليح. أما انقطاع موهو يفصل ما بين القشرة الأرضية عن المعطف. فقط ملاحظة نبه جميع الطلبة،
أن الانقطاع لا يقصد بالانقطاع هو وجود طبقة، يعني مثلا وجود طبقة تفصل ما بين البرنس والقشرة الأرضية. لا يوجد أي طبقة تفصل، بل هو انقطاع وهمي. يعني كنت في القشرة الأرضية تحتوي على صخور معينة، مباشرة انتقلت إلى قشرة أخرى تحتوي على صخور أخرى. يعني ما كانش فاصل. يعني الانقطاع بمثابة هو انقطاع وهمي. انقطاع وهمي. نعاود نكمل هنا. بالنسبة للانقطاع الثاني على عمق 2900 كيلومتر، هذا الانقطاع الثاني على عمق 2900 كيلومتر. هذا الانقطاع يسمى بانقطاع غوتنبرغ. انقطاع غوتنبرغ يفصل بين المعطف والنواة الخارجية. عمقه 2900 كيلومتر. الانقطاع الثالث عمقه 5100 كيلومتر. الانقطاع الثالث يسمى بانقطاع ليمان أو ليهمان. انقطاع الليمان انقطاع ثالث يفصل بين النواة الخارجية والنواة الداخلية. إذن أنواع الانقطاعات ثلاثة: انقطاع موهو نسبة للعالم موهوفيتش، انقطاع غوتنبرغ نسبة للعالم غوتنبرغ، انقطاع ليمان. انقطاع موهو ما بين 35 إلى 70 كيلومتر يفصل القشرة الأرضية عن المعطف. انقطاع غوتنبرغ عمقه 2900 كيلومتر يفصل المعطف عن النواة الخارجية. انقطاع ليمان يفصل النواة الخارجية عن النواة الداخلية، عمقه 5100 كيلومتر. هذه بالنسبة لأنواع الانقطاعات. ثانيا الحالة الفيزيائية لأغلفة الكرة الأرضية. الحالة الفيزيائية هنا النقطة هذه سهلة جدا جدا جدا. لكي نحدد الحالة الفيزيائية للأغلفة الكرة الأرضية، التلميذ الذكي جدا يقول لي: الشيخ احنا ما نحددوش الحالة الفيزيائية من خلال الموجات الزلزالية ب. علاه؟ لأن الموجات الزلزالية ب تنتقل في الأوساط الصلبة والسائلة والغازية. يعني في كل الأوساط تنتقل الموجات الزلزالية ب. جيد. إذا كيفاش نحدد الحالة الفيزيائية للطبقات؟ نحددها من خلال الموجات الزلزالية آس. كيف نحددها من خلال الموجات الزلزالية آس؟ نحن نعلم جميعا أن الموجات الزلزالية آس تنتقل في الأوساط الصلبة فقط. يعني أي وسط تنتقل فيه أو تنتشر فيه الموجات الزلزالية آس فهو وسط صلب. نروح نطبق الكلام مع بعض. شوفوا، من القشرة الأرضية والبرنس، هذه كامل القشرة الأرضية والبرنس أراني نلاحظ وجود موجات زلزالية آس. جيد. ما دام عندي موجات زلزالية آس، هذا يدل على أن القشرة الأرضية والبرنس حالتها الفيزيائية صلبة. تقول لي: الشيخ أعطيني تعليل، كيف عرفت باللي روا القشرة الأرضية والمعطف صلب؟ أقول لك توصلنا إلى أن القشرة الأرضية والمعطف صلب من خلال الموجات الزلزالية آس. يعني وجود الموجات الزلزالية آس في القشرة الأرضية والمعطف هذا يدل على أن القشرة الأرضية والمعطف صلب. نواصل. بالنسبة في هذا المكان إلى هذا المكان يقابله النواة الخارجية. لاحظوا شيء: اختفاء الموجات الزلزالية آس في هذا المكان يدل على أن النواة الخارجية ليست صلبة بل هي سائلة، ولذلك لم تنتقل على مستواها الموجات الزلزالية آس. إذن القشرة الأرضية صلبة، المعطف صلب لوجود موجات آس، النواة الخارجية سائلة لاختفاء الموجات الزلزالية آس. بالنسبة للنواة الداخلية آس، نلاحظ عودة ظهور الموجات الزلزالية آس. ظهور الموجات الزلزالية آس في النواة الداخلية يدل على أن النواة الداخلية هي أيضا صلبة.
باختصار، مختصر الكلام أن الطبقات المشكلة للكرة الأرضية كلها صلبة ما عدا النواة الخارجية، فهي سائلة لعدم ظهور الموجات الزلزالية على مستواها. فقط نبه لوحدة النقطة. بعض التلاميذ يتساءل، يقول لي الموجات اس ما هو سبب ظهورها، اختفائها، وكيف ظهرت؟ هذه اس تسمى الموجات اس الوليدة. الموجات اس الوليدة يعني ناتجة أو ناتجة من الموجات الزلزالية بي، ناتجة وليدة من الموجات الزلزالية بي. هذه بدون تفاصيل فقط، هذه بدون تفصيل ممل. هذه النقطة الأولى. إذا توصلنا إلى أنواع الانقطاعات وأيضا الحالة الفيزيائية لكل انقطاع. نتطرق إلى تثبيت الجزء اللي توصلنا له. وش عندي؟ عندي القشرة الأرضية صلبة، جيد. بالنسبة للبورنوس هو أيضا صلب، إذا من وسط صلب إلى وسط صلب. القشرة الأرضية تحتوي على صخر البازلت والجرانيت، تحتوي على صخر البازلت والجرانيت. بالنسبة للبورنوس يحتوي على صخر البيريدوتيت. نلاحظ أنه نلاحظ أن لما انتقلت من القشرة الأرضية إلى البورنوس لا يحدث تغير في الحالة الفيزيائية، بل يحدث تغير في الحالة الكيميائية. هذا التغير في الحالة الكيميائية يؤدي إلى انقطاع، هذا الانقطاع يسمى انقطاع موهو. إذا تغير في الحالة الكيميائية، إذا انقطاع موهو نصنفوه انقطاع كيميائي لأنه سببه تغير في الحالة الكيميائية. نسبة للعالم موهوفيتش، هذا عندي العالم موهوفيتش. النقطة الثانية بالنسبة لانقطاع غوتنبرغ يفصل بين البورنوس والنواة. نشوف الحالة الفيزيائية للبورنوس صلبة، ننتقل إلى النواة الخارجية سائلة، يعني تغير في الحالة الفيزيائية. البورنوس يحتوي على البيريدوتيت، انتقلت إلى النواة والتي تحتوي على الحديد والنيكل. إذا تغير في الحالة الفيزيائية وتغير في الحالة الكيميائية. إذا انقطاع غوتنبرغ هو انقطاع كيميائي وفيزيائي في نفس الوقت، كيميائي وفيزيائي في نفس الوقت نسبة للعالم غوتنبرغ. روح الحالة الثالثة انقطاع ليمان. انقطاع ليمان انتقلت من النواة الخارجية السائلة إلى النواة الداخلية الصلبة، إلى النواة الداخلية الصلبة، ولكن النواة كلها الداخلية والخارجية تحتوي على نفس التركيب الكيميائي. إذا رو تغير في الحالة الفيزيائية فقط. إذا انقطاع ليمان هو انقطاع